مساء الخير بنات، ومساءكم معطر بذكر الرحمن والصلاة على النبي خير الأنام. كما وعدتكم من قبل قلت لكم راح نشارك معاكم الصالون بعد التغيير، وطبعا اني غيرت 180 درجة. شوفوا البنات، قبل كانت فيه هذه التفريشه كما راني نشارك معاكم، كانت فيه هذه الطابله البلاستيك كما راكم تشوفوا، يعني كان بسيط جدا ولله الحمد. كما راكم تشوفوا كانت البنتوره يعني ثاني مش ناجحت لي كما راكم تشوفوا. كنت يعني شريت بعض القش، يعني شريته باش نديرو في التغيير. وهنا كما راكم تشوفوا هذيك النافذة، وهنا عندي الحيوط مقشره كما راكم تشوفوا معايا، يعني ال peinture ما كانش ناجحة. هنا شوفوا الفراش كان بسيط جدا، حصيره، زوج مطارح كما راكم تشوفوا، دايرة الماء هذا كله سايد. عندي هذاك المطرح الغليظ برك راني موقفاتو كما راكم تشوفوا، وباقي المساحة كامل فارغة. المهم البنات، هنايا قررت نبدلو 180 درجه، وقلت لي مالا نشاركو مع اصحاباتي واخواتاتي. كما راكم تشوفوا اول شيء بعد ما تبنترت، راني حطيت لكم فيديو طويل راه في اعلى هذا الفيديو تلقاوه. حطيت لكم يعني نهار اللي قشرنا، اللي جا الخدام بنتر، كيفاش سيقناها. وهنا اول ما تسيقت شوفوا جبت هذيك ال tapis، يعني ما شاء الله راها كبيرة. وهنا فرشته ورحت للكنابيات. كنت يعني شريت 4، قررت اني ندير الحيط منه ومن ندير له canapé، والحيط هذاك طويل ندير له زوج كيما راكم تشوفوا معايا. وطبعا شاركت معكم الطابله كذلك، شريت هذه الطابله الكبيرة يعني ما شاء الله صراحة، معها كما حنا نقولوا جريبات تاعها معها، يعني صراحة عجبتني. طبعا هنايا كنا كامل متساعدين، كامل متعاونين، سيقنا فرشنا كيف كيف كما راكم تشوفوا. وهنايا جهزنا القعدة كما نقولوا. شوفوا يعني صراحة خرج روعه، قد ما راح نوصف ما راحش يعني انا صراحة عجبني. شوفوا ال peinture، عاودنا ال peinture، عاودنا ديك القفله تاع ضبطنا هكذا الحيط، مسحنا، خدمنا ال faux plafond كذلك، زدنا بيضناه يعني. شوفوا كلش هنا راني كنت يعني شريته من الصفر، بصح يعني حاجة بحاجة. شفتوا البنات، ما كاش حاجة تخدميها كامل على ضربه فريدة، كيما يقولوا يعني الدار راهي غوله، ما تقدريش انك تخدميها كامل على ضربه. كنا كل مرة نشريو عفسه، فهمتوا عليا البنات. هنا كيما راكم تشوفوا الوسايد عندي، كانوا عندي وسايد يعني من قبل، وكانوا يعني كل مرة يبداو يثنثروا. جيت درت لهم هذا الحشو الداخلاني يا بنات، خيطته. وهنا شرينا كيما حنا نقولوا الشورات، يعني الشورات هذا راه قماش، افضل نوعية تاع قماش صراحة، يعني اغسلي وعاودي. شوفي الجوتي الوسايد كامل درت لهم هذاك الغلاف الداخلاني كيما راكم تشوفوا معايا، باش نعود نحي الغلاف اللي على برا نغسلو برك. شفتوا البنات، وهنايا المفاجاة بسم الله ما شاء الله. شوفوا البنات، هنا حبيت قبل نفاجئكم بالصورة القديمة باش ما تنساوهاش، وهنا راح تكون المفاجاة بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله يا بناتي يعجبكم، تمدوا لي كامل ارائكم في التعليقات الى عجبكم، ماشي الحين ما عجبتكم، مش رايكم. شوفوا البنات، يعني صراحة خرج روعه، خاصة بالمقارنة يعني واش كان. شوفوا البنات، عصرنا هذيك الطابله بهذوك الجوتي، يعني خرجوا ما شاء الله. شوفوا هنايا كلش يعني تبارك الرحمن. شوفوا ال peinture مع ديك الطابله مع ديك ال tapis السمير هذيك، كلش يعني قدر الامكان. هذا بفضل الله الحمد لله. شوفوا البنات، يعني صراحة أنا فرحانة به وعجبني. شوفوا البنات، هنا نوريكم في ال tissu تاع الشورى، يعني هذا ال tissu كما قلت لكم أفضل نوعية في نوعية القماش هذه، يعني بلبس المطرح. شوفوا تغسلي تعاودي. هنا الجوتي، كنت شريت هذو 4، السعر تاعهم الوحدة ب100 بدون تعمر يا البنات، التعمر راهو كان من عندي. الشورات يعني كذلك، اذا تحبون نمد لكم الاسعار، نمد لكم اسعار ال canapé، اسعار الشورات، اسعار فهمتوا عليا البنات. وطبعا ما ننساوش الديكور، مازال البنات ناقصني ديكور، مازال ناقصني ياسر ديكور، بصح يعني هنايا يعني حبيت نمد لكم اول نظره باش نشارك معكم الفرحة تاعي بالصالون كما راكم تشوفوا. قولوا لي البنات في التعليقات واش رايكم في التغيير، ان شاء الله يكون عجبكم. وهنا حبيت نقول لكم الى عجبكم المحتوى تاعي ما تنساوش تدعموني يا البنات. صراحة أنا في حاجة للدعم تاعكم، يعني لأنه صراحة المحتوى نظيف، محتوى بسيط. ما راحش نقول لك يعني. ملزومه باش تدعميني ولا تشتركي في القناة. واللي راهم مشتركين في القناة حبيت نقول لكم شكرا لدعمكم، واللي اول مرة تشوف هذا يعني المحتوى او اول مرة تشوف قناتي حبيت نقول لك مرحبا بك وسلام.